لا حبيبي لا، انا كملت الفايلات، بقى عندي بس 3 فايلات. انا اعطيك. لك لا لك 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 لا لا بالبزونه. لك شنو هاي؟ شنو هاي؟ لك شنو هاي؟ رجال ايش كبرك ايش قده؟ تضرب بزونه؟ لا والله زعطوط انت ما تستحي؟ ابو حارث والله مو على البزونه، بس دولاك باقوا موبايلي على الماطور. راح معود. صدق كذا ابو حارث؟ طلعت لي هاي انه البزونه. هبه عوف التليفون، كملي شغلك الله يخليك. اوه يا معود عوفني، خسرتني. اهلا استاذ. شنو هاي الفيديو مالتك هذا؟ كل الموظفين دا يتفرجون عليه، شلون دا تضرب البزونه؟ يا بزونه استاذ. كان استحيت غايب، مو حرام. هبه خليك بشغلك انت ارجوك. يا بزونه استاذ. شوف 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 العالم كلهم دا يتفرجون على الفيديو مالتك، شلون دا تضرب هالبزونه الصغيرونه هذه، وعيب عليك، رجال ايش كبرك ايش قدك ايش عرضك، لا يا عتوي. استاذ والله العظيم جاي اضرب الحرامي ووقعت بالبزونه. تجيب جيب جيب، مو عيب عليك، رجال ايش كبرك ايش قدك تكذب، خلي عندكم انسانيه، بزونه هالقدودها تضربها. استاذ خلي اشوف الفيديو. لا قاعد بمكانك، قاعد بمكانك، اقعد اقعد انتهوا بشغلكم. بس خلي افهمك استاذ. اقعد بشغلكم. شو تفهمه؟ اقعد. امشي شغلك امشي شغلك. مشيت.